بدنا نعيد ترتيب المكتبة، المكتبة اللي وراي العطور العربية وال indie niche، واللي وراي من هون المضوية رح تكون لل designer وال niche. بدنا نصور time lapse لأنه بدنا شي 3-4 ساعات شغل فيهم. هلا في طريقتين ارتب فيهم العطور، الطريقة الأولى بحطهم طول هيك، والطريقة الثانية بحطهم من الأرض مشان يبين الاسم، لكن بحط كل وحدة قدام الثانية مشان يوصل. كل وحدة قدام الثانية بصير صعب يعني الحركة، ف نعتمد على هاي الحركة هيك، مع انها مش احسن اشي لل display. جديدة مثل هاي بتاخذ كتير مسافة بالقبض، اذا بدنا نحط اثنين قدام بعض بنبطل نعرف شو. لقيت عندي اثنين من هاد العطور، رح اعطي واحد فيهم لكم من ال comments عشوائية. للآن خلصنا من هذا الرف فقط، وبلشت احط عطور تحت كمان. هذا العطر كان ولا يزال من اقوى العطور الصيفية، رح ارجع استخدمه هلا. وهدول العطرين كمان The Shire من انعش العطور الصيفية، أليس شتوي ولكن بستخدمه اي وقت. هدول اللي تحت مش final، وهدول اللي فوق بدي اعيد ترتيبهم هلا، انزلهم احط هون عطور عربية ونخبركم شو بصير. تابعونا ل part 2. اللي بيعرف عدد العطور بهذا الرف بياخذ جائزة.